السلام عليكم. داك الشي خفيف ظريف، واحد لا غوفي دو بريس رابيدوس. هذيك الصحفية ليلى حداد elle a été sanctionnée suite aux pressions algériennes على اليونيون افريكان، على التهديدات باللي راه حنا راه غادي نزيدو في لي دروا دوان في لي برودوي. دايوغ غادي نوريكم واحد شي شويه، نوريكم واحد لي زارتيكل. هاد الاسبوع، من النهار اللي تكلمت هذيك السيده الى يومنا هذا، العافيه قاديه في الجزائر، فهمتي. والمهم، وهذا ليلى حداد اش قالت؟ ما قالت غير الحقيقه. واش واش كاين شي حد ما عارفش هذاك الشيء اللي واقع في الجزائر؟ يا كل شيء عارف باللي راه هذاك السيد بوتفليقه وربعته راه مريض. وشحال من صحفي جزائري ومن مسؤول جزائريين ومن اونسيان مينيستر ولا كل شيء، كلهم كيناشدوا بوتفليقه ما يتقدمش واحد العهده الخامسه، حيت راه الا مشى تقدم راه غادي يزيد يكثر يخرج على البلاد. دابا ديجا بعدا راه خرج عليها هو. واش لا يعقل؟ ودابا انا ما جمدو انا صراحه بعد النوبات كنبقى نسائل نفسي: هل يوجد في الجزائر شعب؟ وهل يوجد شعب الجزائر؟ واش كاين شي شعب جزائري؟ ولا اش كاين في ديك البلاد؟ اش فيها هذيك 40 مليون ديال 40 مليون ديال اش كومون لي زابلي دابور؟ خليقات. 40 مليون د خليقات اللي كاينين في ديك البلاد، اللي كيمشيو على جوج رجلين. واش انسان؟ واش ربي رزقهم شي عقل؟ واش ربي رزقهم شي تفكير؟ وملي يرضاو بهاد الدل اللي هما فيه. ماشي دابا المشكل ماشي غير هما هاد الدل داروه زعما دابا حيت الاجنبي ما كيعرفش الجزائري والمغربي والتونسي والمصري والموريتاني. كيقول هادو كلهم عرب، كلهم عرب وبرابره، فهمتي. وغادي يقول كيف هادوك كيف هادوك، ماركه وحده، ديفو واحد. واش دابا هذاك الشيء اللي حنا كيبقى فينا الحل حنا المغاربه، حنا بالاخص حنا راه كتجيبوا علينا الدل، حيت نتوما جيران معنا والناس كيقول لك ماغريبان، لي ماغريبان، دونك vous êtes tous pareils، فهمتي. كيقول لك هذوك سي دي frontières qui ont été faites par le colonialisme. Mais vous êtes pareil, vous vous ressemblez, vous avez la même langue, la même religion, et les mêmes coutumes, les mêmes كل شيء، فهمتي. ودابا نتوما هاد الساكنه اللي جات في الوسط، اللي جاو في الوسط ديال شمال افريقيا بما تسمى الجزائر، طيحات الدل على الدول الاخرين. ماشي الجزائر، الشعب الجزائري جاب الدل على الحكام، على الشعوب الاخرين اللي دايرين ملي راضيين بهذا. ما كانش شي بلاد اللي وقع فيها هذا الشيء اللي وقع. واحد خينا مريض ما كيتكلمش هذه 6 سنين، 6 سنين عباد الله ما تكلم مع الشعب، 6 سنين ما دوا معاهم وباركين وهما يسون با لا. اش غادي نقول؟ راه ما حتى من الكلام، الهضره ما بقاتش عندي باش بور فو ديفينير تو سامبلومون، باش ديفينير. باسكو ناضت السيده قالت العيب جوستومون، قالت العيب، ما كذباتش. هادشي راه كلشي الجزائر، ما كانش شي جزائري ما عارفش هادشي اللي وقع في بلادو، ما عارفش شكون اللي كيسير البلاد. ما كاينش شي جزائري ما عارفش، كلشي عارفين ديك لا مافيا اللي كانت بكري ديال الجينيرو، ولا مافيا اللي ولات دابا ديال هاد لي زوم دافير، وباغيين يبقى هادشي ستامر باش ديما يبقاو يحلبوا في البلاد. ولكن وتقولوا واش واش ديك لا سوسيتي سيفيل الجيريان دو تحرك؟ واش هاد لي بارتي بوليتيك يتحركوا؟ واش هاد لوبوزيسيون؟ واش هاد سميتو؟ حتى شي واحد ما. وانا بعد ما نكذبش عليكم، أو صراحة أنا من اللي كنسمع كيقول لك الجزائريين عندهم النيف، والله إلا كنبقى نضحك.
كنقول واش من نيف عندهم، اش من نيف، واش النيف ديال الدل عندهم، النيف ديال الدل. الله يستر عليكم. واش كاين شي قوم، شي شعب اللي يرضى بهذا الدل اللي هما فيه؟ واش عباد الله واحد السيد مشلل ما يمكنش حتى يمشي يوقف على رجليه وما كيتكلمش، ودابا المشكله راه كاع الناس عارفين باللي راه ماشي هو اللي كيسير البلاد. الناس ما كانش دابا المشكله، هذا هو العيب، هذا هو العيب اللي جبتوا لينا، الدل اللي جبتوا لينا هو هذا. هذوك الاجنبيين الغربيين كيقول لكم مي سي با بوسيبل كان بوبل سوا اوسي كون et qui se laisse faire aussi سميتو. اي سي فري. الوغ كونت انا ملي كنشوف انايا الجزائريين كيجوا عندي ويكتبوا ليا ويكومونتيو عندي ولا نسمعهم يهضروا، حنا رجال، حنا ابطال، حنا الشعب الجزائري، حنا لي ريفوليسيونير، حنا درنا استقلال، حنا ايش درتو؟ اش راه نتوما عايشين؟ عرفتي شنو هو مارشي sur la merde et ne pas la sentir؟ alors c'est ce que vous êtes en train de faire. هذاك لو نيف ديالكم راه صافي ما بقاش في العروق، لي نير باش تحسوا باش تشموا، ما بقيتوش تقدروا تشموا لا ميرد dans laquelle vous êtes en train de patauger tout simplement. Voilà, j'ai fini ma première revue de presse. Allez, portez-vous bien.